سي زي ما احنا شايفين كده، وهنشوف الكلام ده برضه عملي في التشغيل ان شاء الله. وهتسجل قد ايه لينكج كرنت، اذا كان لينكج كرنت ده مسموح به فهتعدي الاختبار وهيطلع عليها شهاده بكام. واذا ما كانش طبعا الريبورت والشهادات معتمده من شركه امكو، هي الشركه المالكه للتستر. بيكون المعمل فيه ميزه كبيره جدا ان انت تقدر توديه اي محطه اي مكان، تختبر بيه كيبلز، ترانسفورمرز، انسوليتورز بجميع انواعه، تقدر تختبر بيه اي حاجه اوفر هيد لاين، تقدر تحقن 600 كيلو فولت وتختبر اللي انت عايزه. في الجزء اللي هو الكورونا رينج، وبعد كده ركبه فوق خالص، هيكون ارتفاعه حوالي 6 متر ونص. اللي هعمله هنا هعمله هنا برضه، هنا برضه هشيل الكاباستور واحطه فوق المرحله اللي هي الباك سايد دي، وهنختبر وهنشوف الاختبار مع بعض دلوقتي. المعده بتختبر سويتش جير، انسوليتورز، اي اكويبمنت، كيبل سيلينج، سيرج اريستور بكل انواعه، وكيبلز. اختبر كل الاكويبمنت الخاصه بالترانسفورمر والمحطات الخاصه بالترانسفورمر. حبيت اديكم فكره ان الريزونانت ده الميزه الكبيره جدا فيه انه بورتابل، يعني محمول، وده صعب جدا تشوفه في اي مكان، وصعب جدا تشوف لان الحاجات دي معمل ضخم 600 كيلو. وان شاء الله هنسيب لكم الارقام الاتصالات، اي كلاينت عايز يشغل ان شاء الله هيجد الايميلات والارقام وكل حاجه. اهلا بكم. اليوم معانا ان شاء الله تستر، هيبقى تستر ده يعني يسمى بالريزونانت تستر. ليه ريزونانت تستر؟ اولا ده عباره عن معمل كامل متنقل، الميزه فيه انه متنقل يعني بورتابل، نقدر نوديه اي محطه اي مكان ونختبر بيه. الميزه دي مش موجوده يعني تقريبا، ممكن تلاقي واحد او اثنين في الشرق الاوسط كله. فدي طبعا ميزه كبيره في التستر. عايزين ندي بريف كده او نبذه مختصره عنه. التستر عباره عن باي سيركت، عباره عن ار وال وسي، تمام. ال عندنا بيتمثل في الرياكتور زي ما احنا شايفين كده. الرياكتور ده عباره عن اف ماجنتايزنج كويل، تمام، ومغمور كليا في الزيت، يعني زي زيت المحولات بالظبط، تمام. الرياكتور ده عباره عن مرحلتين، كل مرحله من التستر دول تقدر تختبر فيها 300 كيلو 300 كيلو فولت، نقدر نحكي الجهد لغايه 300 كيلو فولت على الكباستور بتاعنا، تمام. الدايره ان شاء الله هنشرحها بورقه وقلم عشان ايه الموضوع يصل يعني بكل سهوله للناس. اولا الرياكتور دوت زي ما احنا عارفين عباره عن قلب حديدي وملفات او وايندنج ملفوفه على القلب الحديدي، والقلب الحديدي والملفات مغموره في الزيت. والرياكتور ده تقدر تتحكم فيه، يعني تقدر تغير فيه الامبيدنس بتاعته، تمام، بحيث ان انت تقدر تتحكم في الجهد الخارجي. لان زي ما احنا عارفين الدايره عباره عن انبوت واوتبوت. الانبوت بناخده من خلال الترانسفورمر. الترانسفورمر دوت عباره عن سنجل فيس ترانسفورمر بيتغذى في الانبوت على جهد 380 فولت زي ما احنا شايفين النيم بليت بتاعته كده. وهو عباره عن بيحقن 15 كيلو فولت، والقدره بتاعته 30 كي في اي 50 هرتز، قدرته 30 كيلو فولت امبير. بيحقنهم هنا على الواير الاحمر دوت اللي خارج، تمام. وطبعا الارض متوصل بارضي الفريم كله، تمام. الرياكتور دوت بنقدر نتحكم فيه من خلال غرفه كنترول. خليك معايا. الرياكتور دوت بنقدر نتحكم فيه، طبعا ده البيز، ده الرئيسي، بنقدر نتحكم فيه عن طريق الكنترول وايرز من غرفه الكنترول ديت اللي موجوده بالداخل. ان شاء الله غرفه الكنترول هندخلها وهنشرح بالتفصيل الاوبريشن وكيفيه التشغيل، تمام. بنقدر نتحكم فيه، نقدر نرفع ونقلل الامبيدنس او المعوقه الكليه بتاع الرياكتور اللي هتناظر وهتحقق الريزونانت فريكوينسي. احنا عشان نحقن 600 كيلو فولت على الكاباستور من خلال ترانسفورمر قدرته بس 30 كيلو فولت امبير بيخرج 15 كيلو فولت، فيجب ان احنا نشتغل ونحقق نظريه الريزونانت فريكوينسي. ايه النظريه دي؟ ان انت بتساوي الكاباستور بتاعك كمعوقه بالرياكتور بتاعك كمعوقه، يعني الزد ال يجب انها تساوي الزد سي. الزد ال هنا بتتمثل في الاكس ال. الاكس ال دي عباره عن 2 باي اف ال. 2 باي اف ال. الاف طبعا ب 50 وال2 باي معلومه، يتبقى عندي ال اللي هو اللي بالهنري ده اللي انا بتحكم فيه من خلال
تحكمي في القلب الحديدي بالداخل، اقدر اخرج القلب من الكويل او ادخل القلب للكويل، وده بيعود في النهايه على ايه؟ بالتناظر على قيمه الرياكتور او قيمه الاكس ال بتاعتك. بعد كده الاكس سي طبعا عندي اللي موجوده في التستر ثابته، لان في كباستور هنا مرحلتين، الكباستور ده بيحقن في النهايه على التوب 600 كيلو فولت. طيب انا بحرك ليه في الرياكتور وبغير الريزونانت وطول ما انا برفع الجهد؟ لان طبعا انا هختبر اي جزء هنا، اي جزء اختبره هو عباره عن دايلكتريك ماتيريال، بمعنى انسوليتور، اريال ليفت ديفايس، اي جزء معزول اقدر اختبره هنا على الكباستور بتاعي او التستر بتاعي. طبعا الجزء المعزول ده غير معلوم، يعني مره يكون قيمته كبيره ومره يكون قيمته صغيره، فكل ما تتغير قيمته هحتاج ان انا احقق ريزونانت بوينت من جديد، تمام؟ اللي هو هساوي الاكس ال بالاكس سي زي ما احنا شايفين كده، وهنشوف الكلام ده برضه عامل ايه في التشغيل ان شاء الله. ايه اللي هنعمله ببساطه دلوقتي؟ احنا هنشيل الرياكتور، احنا هنختبر دلوقتي، هنرفع الجهد لاعلى من 300 كيلو فولت، فمش هينفع اختبر على الجزئين دول بس، لان كل مرحله من دول 300 كيلو زي البليت نمبر بتاع الرياكتور ما بتقول كده. فانا هعمل ايه؟ هشيل المرحله دي اركبها في الجديد. طبعا هشيل الجزء اللي هو الكورونا رينج، وبعد كده اركبه فوق خالص، هيكون ارتفاعه حوالي 6 متر ونص. اللي هعمله هنا برضه هشيل الكاباستور واحطه فوق المرحله اللي هي الباك سايد دي، وهنختبر وهنشوف الاختبار مع بعض دلوقتي. حبيت اديكم فكره ان الريزونانت ده الميزه الكبيره جدا فيه انه بورتابل، يعني محمول، وده صعب جدا تشوفه في اي مكان، وصعب جدا تشوفه لان الحاجات دي معمل ضخم 600 كيلو، وغالبا بتلاقيه في جامعات كبيره زي المانيا وامريكا. فطبعا بيكون المعمل فيه ميزه كبيره جدا ان انت تقدر توديه اي محطه اي مكان، تختبر بيه كيبلز، ترانسفورمرز، انسوليتورز بجميع انواعه، تقدر تختبر بيه اي حاجه اوفر هيد لاين، تقدر تحقن 600 كيلو فولت وتختبر اللي انت عايزه. وان شاء الله هنسيب لكم الارقام الاتصالات، اي كلاينت عايز يشغل ان شاء الله هيجد الايميلات والارقام وكل حاجه، ودي ان شاء الله هتبقى يعني فتحة خير، واي حد له استفسار يبعت لنا على الايميل، وان شاء الله هنرد عليكم وهتكون ان شاء الله تحت امركم في اي شيء. اهلا بكم من جديد. اليوم ان شاء الله بعد ما ركبنا الرياكتور المرحله الثانيه فوق المرحله الاولى، وحطينا فوقها الكورونا رينج زي ما انتم شايفين، بقت المرحله دلوقتي 300 زائد 300 600 كي في. احنا دلوقتي هنحقن من خلال الاثنين رياكتور والاثنين كاباستور اللي بقوا دلوقتي واحد كاباستور كامل وواحد رياكتور كامل، هنحقن 600 كي في على الكاباستور اللي احنا شايفينه ده. وبعد ما وصلنا الريسيستور فوق، المقاومه اللي احنا شايفينها دي بين الرياكتور والكاباستور، المقاومه دي دلوقتي ثابته، مقاومه ثابته لا تتغير. التغير الوحيد عندنا في ال اللي هي في الرياكتور بتاعنا الملف بتاعنا، والتغير بيتم من خلال تحريك التاب اكسشينجر من غرفه الكنترول والكمبيوتر الخاص بغرفه الكنترول. دلوقتي عندنا البورتابل تيستر، ريزونانت تيستر دوت هيحمل ان شاء الله 600 كي في، واحنا دلوقتي بنعمل انجكشن للفولتج اولي عشان نختبر بس كل الاكويبمنت والكونتينيوتي وكل شيء تمام قبل ما نختبر الجزء اللي احنا عايزين نختبره. ان شاء الله اليوم معانا اختبار معده مهمه جدا تستخدم في صيانه خطوط الجهد العالي، وهي بتسمى بالاريال ليفت ديفايس، انسوليتد اريال ليفت او انسوليتد بلاتفورم. الانسوليتد بلاتفورم دي الريتنج بتاعها عندنا نوعين من الاريال ليفت اليوم. طبعا في انواع كتير موجوده في العالم، ولكن عندنا نوعين اليوم هيتم اختبارهم. نوع بالريتنج بتاعه 69 كي في وهنختبره كواليفيكيشن تيست. النوع الثاني اريال ليفت الريتنج بتاعه 500 كي في، الريتنج بتاعه 500 كيلو فولت، يعني بيشتغل على خطوط جهد الى 500 كيلو فولت، بيشتغل على 132 ال 400 ال 300 ال 500. طبعا ده اختباره ان شاء الله نختبره بال 600 كي في، وهيكون في كبريوديكال تيست اليوم، تمام؟ فان شاء الله كورونا رينج، وبعدين نحكي الجهد من خلالها، وبنقيس عليها حاجه مهمه جدا وهي الليكج كارنت. بنشوف تيار التصرف في المعده دي، وبنشوف طبعا لو هو اختبار كواليفيكيشن زي المعده اللي هنختبرها الصغيره، هيكون في عندنا ريتنج فولتج ودبل ريتنج فولتج وويب ستاند فولتج او سويتشنج عشان نشوف قوه تحملها، ولما تصل للبيك فولتج في الريتنج
بقى هيكون تصرفك ايه، وهتسجل قد ايه ليكش كرنت. اذا كان ليكش كرنت ده مسموح به فهتعدي الاختبار وهيطلع عليها شهاده بكام. واذا ما كانش طبعا الريبورت والشهادات معتمده من شركه إمكو، هي الشركه المالكه للتستر. وان شاء الله هنشوف مع بعض. وطبعا بننوه تاني ان شاء الله هنسيب لكم الاتصالات والايميلات في الديسكربشن، واللي عايز اي استفسار احنا تحت امره. واي كلاينت محتاج اي دعم او اي استفسار يتصل بينا وان شاء الله هنجاوب على كل شيء. المعده بتختبر سويتش جير، انسوليتورز، اي اكويبمنت، كيبل سيلينج، سيرج اريستور بكل انواعه، وكيبلز. اختبر كل الاكويبمنت الخاصه بالترانسفورمر والمحطات الخاصه بالترانسفورمر. وان شاء الله نكمل مع بعض في فيديو اخر نشرح فيه ونكمل فيه ونشوف طريقه الاختبار. زي ما احنا شايفين كده تستر جاهز ومتوصل في الاريال بلاتفورم اللي احنا شايفينه قدامنا ده. دي معدة بتعمل في صيانة خطوط الجهد المتوسط وحتى جهد 132 كيلو فولت. المعدة زي ما احنا شايفين فيها كمان مونيتور اتاش، ده ليكش كارنت مونيتور. ده المفروض ان هو هيرصد ايه تيار التسرب الناتج عن الاختبار. ومتوصل فوق على الارم المعزول اللي فوق ده. الارم المعزول اللي فوق ده هو الريتنج بتاعه 69 كيلو فولت، وهو فايبر جلاس وفي هوزات معزوله كليا، حتى الزيت الهيدروليك اللي جوه الهوزات معزول والباكت معزول. وهيتم الاختبار ليه اليوم ونسلط عليه جهد ان شاء الله. هنختبره ككواليفيكيشن تيست. هنسلط عليه لغايه 120 كي في. هنسلط الاول 40 وبعدين 80 كي في وبعدين 120 كي في لواحد ثانيه، يعني يعتبر سويتشنج. وبعدين نشوف هل في تريب ولا لا في الكنترول روم في التستر، ونشوف المونيتور هيرصد قد ايه ميكرو امبير. تمام، ونبدا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم. دلوقتي احنا عندنا الكنترولر الاو تي كنترولر، وهيتم حقن الجهد الى 120 كي في. تمام، دوت اللي احنا شايفينه دوت هو البالانسنج بتاع الريزونانت. تمام، ايه اللي عايزين نحققه؟ العلامه الحمراء دي اللي ظاهره دي المفروض تبقى خضراء وفي النص هنا. ده يدل على ان الاكس ال تساوي الاكس سي اذا كانت خضراء وفي النص هنا. اذا كانت حمراء زي كده دلوقتي يبقى لسه عاوزين نحقق الريزونانت بوينت. فهنعمل ايه؟ ندوس هنا ونحقق الريزونانت بوينت. هنرفع من الريزونانت كنترول بالطريقه دي زي ما احنا شايفين كده. النقطه هتبدا تتحرك الى اليمين لغايه ما تبقى خضراء زي كده. اذا راحت على اليسار وكانت حمراء لما نيجي نرفع الجهد زي كده، لا لازم ندوس تاني هنا ونرجع النقطة تاني لغاية ما تبقى بالانسنج. وبكده يبقى احنا حققنا ان الاكس ال على الرياكتور تساوي الاكس سي على الكاباستور. الكاباستور اللي هو الاثنين دلوقتي كاباستور ان بارلل مع بعض، يعني احنا عندنا الكاباستور بتاع التستر ومتوصل ان بارلل مع الكاباستور اللي هو بنختبره، يعتبر كاباستور ايا كان انسوليتور اي نوع دايلكتريك ماتيريال، يعتبر كاباستور اخر ان بارلل مع كاباستور التستر. ودلوقتي نقدر نرفع الجهد ما دام النقطه دي كده اللي اتحققت. تمام، نقدر نرفع من هنا الجهد الهاي فولتج اهوت الفولتج ريجوليتور، نقدر نرفع. وهنشوف مع بعض دلوقتي لما نرفع الجهد ده القيمه هتتغير معانا باستمرار. تمام، هنبدا دلوقتي نرفع زي كده. الجهد 4 5 7 9 10 11 وهكذا. الجهد بيبدا يرفع. شوف لما رفعنا ايه اللي حصل؟ النقطه دي جت ما بقتش بالانسنج، مشيت شويه. الاكس ال ما بتساويش الاكس سي، فهنرجع تاني نرجع من هنا كده بحيث انها ترجع في المنتصف وترجع اخضر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده نقدر نرفع الجهد زي ما احنا عاوزين. احنا هنرفع عندي 3.40 كي في زي ما احنا كده، وهنقف حوالي دقيقه. ده التيست الستاندر في الماتيريال اللي معانا اليوم
اللي هي الاريال ليفت ديفايس بيقول كده. ده كواليفيكيشن تيست، بنرفع 40 بعدين 80 بعدين 120 1 سكند وبعدين ننزل تاني زي ما احنا شايفين كده. كله تمام تمام لمدة دقيقة بالظبط، ونرجع ان شاء الله نرفع. طبعا احنا هناك بنرصد الميكرو امبس في الليكش كارنت مونيتور دلوقتي، وبنصوره فيديو كمان عشان يبقى معانا اتاشد في التيست بتاعنا. هنبدأ نرفع دلوقتي بعد دقيقة ل 80 كي في. دلوقتي الجهد المفروض انه 80 كي في، القيمة بس بتروح وتيجي. ايوه دلوقتي 80 وننتظر دقيقة. مادام في بالانسنج متحقق يبقى الاكس ال تساوي الاكس سي، يبقى الوضع كله تمام، مفيش اي تريب حصل ولا اي حاجة. لغاية دلوقتي الاختبار ماشي 100%. ان شاء الله اخر مرحلة عندنا ال 120 كي في، هنرفع 1 سكند وبعدين ننزل على طول ونعمل شوت داون للتستر، وبكده يبقى اكملنا الاختبار بكل يعني شفافية، وكل شيء ان شاء الله يمشي تمام ان شاء الله. بس بنكمل الواحد دقيقة 1 مينت، بعدين بنطلع الى 120. الان هنطلع ان شاء الله 120، نرفع الجهد، البالانس موجود تمام، مفيش اي مشاكل تمام. النقطة بتتحرك ولكنها برضو في البالانسنج 120 كي في بس، ونقف ثانية وننزل على طول. دلوقتي احنا بننزل بالجهد، هننزل وبعدين نعمل شوت داون على قيمة 0 او 10 كي في، يعني مش مشكلة. المهم ننزل تدريجي وما نعملش شوت داون على طول، بحيث نحمي التستر والكنترولر بتاعنا. طبعا ده اللي الاو تي ده متطور جدا وشغال على ويندوز اكس بي، وكمبيوتر متكامل في غرفة الكنترول اللي احنا قاعدين فيها دلوقتي. ان شاء الله نعمل شوت داون دلوقتي، يوصل بس 10 كي في بس، خليه 10 احسن. شوت داون كده كل شيء يبقى تمام. امرجنسي ستوب اهم حاجة، بعد كده السويتش اوف، وبعدين الشباب هيعملوا ديسشارج الحين، وكل شيء الحمد لله يبقى تمام. بره دلوقتي المفروض نعمل ديسشارج، نعمل دلوقتي الديسشارجنج للكاباستور بالايرس ستيك اللي معانا دي. كده تمام، كل شيء امن، تقدر تزيل ونقدر نصدر شهادة ان المعدة اللي معانا اختبرت وصالحة للعمل، ومعاها سيرتيفايد للورك، يعني اب تو 132 كي في، وحسب الريتنج بتاعه والستاندر بتاعه. واخيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.